بتبدأ أحداث مسلسلنا مع بطلتنا يراعة، وهي كانت راكبة على ظهر تنين وبيلف بيها في السما. يا قلبك يا شيخة. وبنلاقيها كانت بتفتكر وقاعدة بتبص على الصورة بتاعته وبتقول هو ده حلم ولا حقيقة، وبتتمنى إنها تقابله تاني. وبتفتكر إن من 3 سنين كانت راكبة عربية مع شياهو شيوي، وبنعرف إن دي البنت اللي اتربت في بيتها بعد موت باباها، وكانوا في الطريق للبيت. وبتسأل تشانج فو وبتقول له هما هيوصلوا إمتى، فبيقول لها بعد 4 ساعات. وبتقول لشياهو إنها ما تقلقش وإنها هتلحق مأدبة تدبيس الزهور. فبتقول لها أنت اللي مستعجلة أكتر مني. وبتطلع كتاب اسمه الالتقاء بالتنين خلال 1000 سنة وبتقرا فيه. فبتقول لها شياهو أنت بتقري إيه؟ فبتقول لها على اسم الكتاب، وبتوريها الملك وبتوريها بنت من الدنيا، وبتقول لها إنهم هيعيشوا حياة سعيدة مع بعض بس بعد المتاعب. عدها لهم يا رب من عندك. وفجأة العربية بتقف وبيكون في مجموعة من اللاجئين طالعين عليهم، ولما بيدخل عليهم واحد بتمسك له يراعى العصاية وبتفضل تقول له يمشي. بس لما بيشوف الأكل هي بتلاحظ إنه بيبص عليه وبتديهوله، فبيسيبهم وبيمشي. وبيروح لهم تشانج فو وبيقول لهم إنهم مشيوا خلاص نتحرك. فبتقول له يراعى إن رجل شياهو اتلوت، وبتقول له إنه يجيب لهم حاجات علشان تعالجها ليها. وبينزلوا من العربية وبتكون بتدهن رجل شياهو. ولما بتسألها شياهو إن الوصفة دي هتخلي رجلها تخف، فبتقول لها إن الوصفة دي أبوها معلمها ليها وهي طفلة وهتخفي عليها. ولما بتخلص بتقول لها إن رجلها ما عادتش توجعها. عظيم عظيم. ولما بتقوم يراعى الكتاب بتاعها بيقع. فبتقول لها شياهو إن مفيش تنين وأصلا ما ينفعش إنسان عادي يشوفه. فبتقول لها لا فيه، وفي يوم من الأيام هشوفه. ولما بتبص في السما بتلاقي تنين، وبتفضل تقول لها بصي تنين أهو، بس مش بتاخد على كلامها. وبعدين بقى وفي مكان وسط البحر بنلاقي يويتشي لونجيان، وبنعرف إن ده التنين وده القصر بتاعه. وبيظهر له نجم القدر وبيقول له كل ما تتحول لإنسان بتنسى تلبس هدومك، ده لو في بنت تشوفك هتخاف منك. وفجأة بيلاقيه بيجيب دم من بقه وبيقول له إنه عروق قلبه اتصابت بسبب المحنة السماوية. أوه يا حرام. وإنه مش هيقدر يتحمل المحنة السماوية إلا بعد 3 أيام. وبيقول له إنه لو قدر يحصل على الدرع الذهبي هيحمي جسمه إنه هيتغلب على المحنة. وبيقول له يويتشي أنت تعرف هو فين؟ وبنعرف إنه عند الشياطين ومش سهل إنه يبقى معاه. وفي بيت شياهو بنلاقي يراعى بتكلم طائر لونه أزرق، وبتقول له إنها تغير له على الجرح بتاعه. ولما بتمسكه بتلاقي الجرح بتاعه خف فبتحرره. وفجأة بتلاقيه راح جاب لها وردة، وبتعرف إنه عايز كعكة أوسمانتوس. وبنلاقي يويتشي راح عند الشياطين علشان يجيب منهم الدرع الذهبي، وبيحاربهم كلهم وبياخده. وبنلاقي يراعى وشياهو في حديقة الجبل الخلفي، وبتكون جميلة جدا وهم واقفين بيحسوا بحاجة مش طبيعية. ولما بيروحوا بيشوفوا فيه إيه بيلاقوا تعبان صغير لونه أبيض، وبتخاف منه يراعى، بس بتقول لها شياهو إنه شكله متصاب وبتقول لها شيليه. فبتخاف وبتقول لها إنه ممكن يلدغها، وبتقول إنها وهي كانت صغيرة التعبان لدغها. فبتقول لها ادهني على ايديك المرهم اللي معاكي وهو مش هيعمل لك حاجة. وبتشيله وبتاخده معاها للبيت. يا راجل انت متأكد من الكلام ده؟ ولما بتروح تحطه في القفص بيعترض، ولما بتعرف بتطلعه بره وبتقول له اوعدني انك مش هتلدغني. وبنعرف ان التعبان ده هو يويتشي ومتنكر في تعبان صغير، وبتجيب له اكل وبياكل، وبتستغرب انه بياكل اكل مطبوخ. وبتبدأ تعالجه وبتقول له انها تسميه شياو باي علشان جسمه لونه ابيض. ولما بيجي الليل بتقول له انه هينام على السرير وانها هتنزل تنام على الارض. وبنلاقيه بالليل اتحول وبيشيلها وبيطلعها على السرير. تعبان حنين قوي. ولما بتصحى تاني يوم بتستغرب انها نايمه على السرير، وبتجهز الفطار وبتقعد تاكل هي والتعبان. ولما بيجي لها الطائر الازرق بيشوف التنين فبيخاف وبيطلع يجري بسرعه من غير ما ياخد الكعكه بتاعته. وفجاه بتتحول لبنت وبيبقى اسمها تشينج تشينج. وبتجي لها طائر تاني وبيتحول لبنت، وبتقول لها انت ما جبتيش كعكه الاوسمانتوس؟ قالت لها لا ما جبتش اي كعكه. وبتقول لها انها شافت جان التعبان او جان التنين. فبتخاف وبتقول لها يلا نمشي من هنا. وبتسالها ايه اللي خلى جان التنين يظهر في منزل شياهو. فبتفكر تشينج انه شم ريحه يراعى علشان كده ظهر لها وهياكلها. اما في منزل شياهو بتكون قاعده يراعى بتكلم التعبان وبتقول له انه خلاص خف وانه هيوحشها لما ترجعه الجبل الخلفي. وبتنام ولما بتصحى مش بتلاقيه، وبتفضل تدور عليه وبتطلع الجنينه تدور عليه. ولما مش بتلاقيه بتزعل، وفجاه بتلاقيه ظهر ليها فبتروح عليه، وفجاه بيتحول لانسان. يا ماما الحقيني. وهي بتخاف جدا منه وبتطلع تجري. فبيروح
وراها وبيظهر لها تاني وبيقول إنه شياو باي وممكن تنادي عليا بسيد ملك التنين، وبيقول لها انت عالجتيني واكلتيني، ازاي ارد الجميل بتاعك ده؟ فبتقول له انها مش عايزه حاجه منه وبترجع البيت. وبيرجع شياو باي القصر بتاعه وبيظهر له نجم القدر وبيقول له ان المحنه السماويه الثالثه هتيجي قريب وانت ما عملتش التمرين في بركه التنين وانا قلقان عليك. فبيقول له ما تقلقش. ولما بيساله على الدرع الذهبي بيقول له انه نجح واخده. فبيقول له خلاص نحتفل بقى ونجيب نبيذ. فبيقول له لا انا هنزل ارض الدنيا. وبنعرف ان يوم واحد في السماء بيساوي عام في الدنيا. اما في منزل شياهو بنلاقي تشينج راحت اوضه يراعا ومش بتلاقيها هناك وبتبقى خايفه عليها وبتقول انها لازم تنقذها. ولما بتيجي تمشي بيظهر لها تشاو باي فبتخاف وبتطير لحد الغابه ومفكره انه ما راحش وراها لحد ما بيظهر لها وبيسالها هي عايزه ايه من يراعا. فبتقول له انها جايه ترد الجميل وبتحكي له ان رجلها كانت مكسوره ويراعا اخدتها اعتنت بيها. تقريبا هي ماشيه توزع حب على الحيوانات لحد ما بقت كويسه. وبتقول له انه لو عايزها تبعد عنها هتبعد. فبيقول لها انك من هنا ورايح لازم تسمعي كلامي. وفي منزل شياهو بتبقى رايحه شياهو المعبد وبتقول ليراعا انها تروح معاها. فبتقول لها لا انها تفضل في البيت احسن. ولما بتمشي بتنزل يراعا السوق وبيروح وراها ملك التنين وبيشتري كتاب كيفيه رد الجميل وبيقرا عن طريق وهب الجسد. ولما بتروح البيت بيروح وراها وبيفضل يقرب منها وهي بتخاف منه وبيشيلها وبياخدها ويمشي وبيكون اتحول لتنين وبيطير بيها في السماء. ازاي يا جدع؟ لحد ما بيوديها مكان غريب وبتفضل تعيط وبتقوله انها عايزه ترجع تاني. وفي القصر بتاعه بيكون قاعد بيشرب النبيذ مع نجم القدر وبيفضل يفكر فيها وبيتهيأله انها بتظهر قدامه وبيستغرب نجم القدر من حالته. وبتكون يراعا ماشيه في الغابه فبتلاقي قطه رجلها مكسوره فبتاخدها وبتروح تجمع الاعشاب الطبيه علشان تعالجها وهي قاعده بتحس ان في حاجه موجوده وبتلف وراها لحد ما بيظهر لها 3 شياطين وبيحاولوا يقتلوها بس بيظهر لها ملك التنين وبيقتلهم كلهم. وبتجيله بينج شينج ودي بتكون من جناح لو فينج وبتشكره انه قتل الارواح الشيطانيه اللي كانت هربانه منهم. ولما بيقول لها ازاي جناح لو فينج ما يعرفش يسيطر على الارواح دي بتعرف انه ملك التنين وبتقول له ان جناح لو فينج مدين ليه بمعروف وهيردهوله بس في المستقبل. وبتروح تشينج المكتبه علشان عايزه تعرف ازاي تشيل ندبه النيزك اللي على جبينها وبتقابل هناك نجم القدر وبنعرف ان ندبه النيزك دي هي ندبه الارواح وبيقول لها لو عايزه تشيليها لازم تروحي جناح لو فينج. وبنعرف ان صاحب جناح لو فينج اسمه شيويي شيان شيون وكمان بيكون قاسي وصعب التعامل معاه. ولما بتوصل هناك بتلاقي الآلة الموسيقية بيبا فوشينج اللي بيبقى نجم القدر قالها عليها بتاعت صاحب الجناح وبنعرف انه مش بيستخدمها خالص وان الآلة دي هي اللي هتشيلها ندبة النيزك اللي على جبينها وبيعرفها انها تاخد الأوتار بتاعتها وتطحنها وتستخدمها وساعتها هتروح علامة الأرواح. ولما بتفوق من تفكيرها وبتروح علشان تاخد الأوتار بيتقبض عليها وبيودوها عند صاحب الجناح وبتقوله الحارسة بتاعته ماينج انها دخلت غرفتك بدون إذن وبنعرف انها لازم تتعاقب. وبتفضل تتأسف له وبتقوله انا عارفة اني غلطت بس انا ما كنتش جاية اسرق اي حاجة. وبتعرفه انها جاية علشان تستعير الآلة منه وبتقوله انك اصلا مش بتستخدمها وانا عايزاها بس علشان اشيل الندبة اللي على روحي. وبنلاقي الحارس بتاعه بيقول لها انت بتكدبي. ولما بيضربها الزينة اللي على جبينها بتقع وبيشوف صاحب الجناح الندبة اللي على جبينها وبيستغرب منها وبيقول ان الجنية دي غريبة وبيحكم عليها انها تكون الخادمة بتاعته لمدة 100 سنة. وفي بيت شياهو بتكون يراعا قاعدة بتتكلم مع القطة بتاعتها وبيظهر لها ملك التنين وبيعرض عليها الجواز وبيقول لها ان جنية التعبان نزلت الدنيا واتجوزت منقذها. ولما بترفض بيقول لها انه يقدر يبقى اي حاجة هي عايزاه وبيفضل يتغير في اشكال كتير وبتقوله انها عايزة تستريح وبتطلعه بره الأوضة. وتاني يوم في السوق بتكون ماشية وبتكلم القطة بتاعتها وبتسألها على ملك التنين وفجأة بيظهر ليها. اما في جناح لو فينج بتكون شينج واقفة وبتوقع الشمعة فبتحرق هدوم تشويي وبتحاول تطفيها بس مش بتعرف وهو اللي بيطفيها في الآخر. وبيسألها هي ليه ما استخدمتش تعزيمها علشان تطفي النار فبتقوله ما انت سحبت مني قوتي السحرية. وبتقوله انها رايحة تجيب له هدوم تانية فبيحكم عليها انها مش هتاكل لمدة 3 أيام. وبتبقى يراعا قاعدة في أوضتها بتعالج القطة وبتفضل تبص على الملك التنين وتكلم القطة وتقول لها هو هيرجع تاني. وفجأة بيظهر ليها وبيبقى جايب لها الحلوى اللي هي بتحبها وأول ما بيشوفها قلبه بيدق جامد. الحب بيعمل أكتر من كده. فبيسيبها وبيخرج بره يتمشى وهو في طريقه بيلاقي عرض مسرحي في بيت الزهرة والمسرحية بتبقى عن التعبان الأبيض والتعبانة الزرقاء وبيقرر إنه يدخل يحضر العرض وجوه بيسمع إيه هو الحب وبيعرف إن اللي فيه ده أعراضه وبيكون قدامه الحلوى اللي يراعا بتحبها. ولما بيدوقها بيلاقيها جميلة فبيقول للسيدة اللي في المكان إنها تجيب له كل الحلوى اللي عندها وتعبيهم له علشان ياخدها.
بس هي بتقوله ان الحلوى خاصة بالمكان بس ومش بتطلع بره، فبيقول لها انها تجهزهم لحد ما يرجع. ولما بيطلع علشان يروح يجيب يراعة بيقابلها على الباب وبتقوله انها كانت بتدور عليه، وبياخدها وبيدخلوا جوه. ولما بتخلص اكل بتجيله نفس السيدة وبتعرض نفسها عليه، فبتستغرب يراعة وبتعترض على اللي بيحصل، فبتقول لها السيدة ان المكان ده بيت دعارة، فبتزعل منه وبتسيبه وتمشي. ولما بيخرج وراها بيعرفها انه ما كانش يعرف وانه ما عادش هيجيبها هنا تاني. اما في جناح له فينج بتكون تشينج واقفه بتكنس وعماله تغني يا صغيره على الهم يا لوزه، فبيقول تشو يي لبينج شينج الحارسه بتاعته انها تاخدها لنهر 1000 دمعه علشان تتعلم الغنى هناك. اما في السوق بتكون يراعة هي وملك التنين وبتلاقي العرض المسرحي اللي بتحبه، فبتجري عليه وبتقوله انه بيتكلم عن العداله، فبيقول لها ان مفيش عداله ولا في الارض ولا في السماء. ولما بتساله انت ليه قلت كده، انت في حاجه حصلت معاك، فبيفتكر لما كان متصاب ووقع قدام حجاره نيو يوا وقوه الحجاره اتفاعلت مع جسمه وخلته يتعافى، وفجاه بيظهر له حراس المكان وبيمسكوه وبيودوه لملك المكان وبيعرفوا انه سرق الحجاره، فبينكر وبيقول له انا ما سرقتش حاجه واصلا هي ما كانش عليها حراس. فبيحكم عليه الملك انه يتعرض للرعد 1000 سنه، وساعتها بيعترض ملك التنين بس ما فيش حد بيسمعه. ولما بيخلص بتقوله يراعة ان ده ظلم وان قلبها وجعها. وفي جناح له فينج بنلاقي تشينج بتروق المكان ومتعصبه قوي، ولما بتلاقي تشويي نايم بتروح عنده وبتركز في ملامحه وبتقول انه جميل جدا بس انه شرير وقاسي. وفجاه بيصحى خاف يعيد، فبتعتذر له وبتطلع تجري وهو بيفضل يفكر مين دي. وبنلاقي ملك التنين ماشي في الغابه وهو ويراعة وبيديها تنين ورقي صغير وبيقول لها انه مفيش منه في العالم تاني. ولما بنرجع تاني عند جناح له فينج بنلاقي بينج تشينج ماشيه هي والحراس، ولما بتشوفهم تشينج بتسالهم هم رايحين فين، فبتعرف انهم رايحين مهرجان كعب الغزال وبتقول لهم انها تروح معاهم بس مش بيوافقوا. وبتقول لها بينج انها تروح تخلص اللي صاحب الجناح طلبه منها، وبتزعل وبتفضل تقول عليه انه قاسي. وفي الغابه بيكون الليل دخل وبيقول لها ملك التنين انهم هيباتوا هنا النهارده، ولما بيقعدوا القطه بتسيبها وتمشي وبتزعل يراعة جامد. فبيروح لها ملك التنين وبيقول لها انه مش هيسيبها ابدا وانه هيفضل جنبها، وبيقول لها انهم هيروحوا يتبادلوا هدايا الحب. وفجأة بتلاقي نفسها في حديقة الازهار ولابسه فستان جميل، ولما بتستغرب بيقول لها انه لازم علشان نتبادل هدايا الحب يبقى المكان شبه الاحلام، وبيبدأ يعرض عليها الهدايا بس هي بترفض وبتسيبه وتمشي. فبيقول لها بما ان اسمك يراعة ايه رأيك اهديكي سماء مليانه يراعات، وبنلاقيها بتحب المنظر ده وبتبقى مبسوطه. اما عند تشينج بنلاقيها قاعده قدام المرايه علشان ترسم على جبينها، فبيدخل عليها صاحب الجناح وبيقول لها ان هو اللي هيرسم لها، وبعد ما بيخلص بتلاقيه رسم نيزك، فبتزعل وبتقول له انت ليه بتعمل معايا كده. ولما بيسيبها ويخرج قلبه بيوجعه وبيرجع لها وبيقول لها انه كان بيهزر معاها وانه هيرسم لها تاني، والمره دي بتعجبها وبتكون حلوه. ولما بيسيبها وبيخرج بره بيكونوا هما الاتنين بيحسوا انهم عارفين بعض قبل كده، وبنعرف انه حاول يشيل الندبه اللي على جبينها بس ما كانتش راضيه تتشال وبيستغرب هو في ايه. وبنلاقي ملك التنين اتحول لتنين وبياخد يراعة وبيطير بيها وبيقول لها انه هيفضل يحميها طول العمر. اما في جناح له فينج بيكون صاحب الجناح واقف بيتكلم مع تشينج، فبتروح له بينج وبتقول له انهم لقوا مكان الارواح المظلمه، وبنعرف ان من 100 سنه حصلت حرب بين الشياطين والجان، وان الالهه نيو يوا جمعت قوى الجان وقوى الارواح المظلمه وعملت لهم شبكه سماويه. ولما حصلت تقلبات الشبكه دي ضعفت وساعات بيظهر شقوق فيها، فبتحتاج قوه الارواح المظلمه انها تترمم، وعلشان كده كل ما جن يسقط الارواح بتتفرق. وبنعرف ان جناح لو فينج هو اللي جمع الارواح المظلمه المتفرقه دي وكمان حفظها في صندوق كنز اللوتس لحد ما يعوزهم. وبنلاقي صاحب الجناح بيكلم بينج وبنعرف انهم عايزين يموتوا شياهو، وبتكون روح يراعة متعلقه بيها ولو ماتت هي كمان هتموت. ولما تشينج بتسمع بتقول انها لازم تشوف طريقه علشان تعرف يراعة، وبنلاقي صاحب الجناح حكم عليها انها تشرب طبق من الشاي المر. ولما بترجع اوضتها بتبقى زعلانه من معاملته ليها وبتفكر ازاي تنبه يراعة، وفجأة بتلاقي قوتها السحريه رجعت تاني واتحولت لطائر فبتفرح. وبالليل بتكون شياهو ماشيه في الموكب بتاعها في الغابه وبيطلع عليها عفريت الذئب وبيعضها. وتاني يوم لما يراعة بتروح البيت بتعرف انها خلاص بتموت وبتدخل تفضل قاعده معاها. ولما بيظهر لها ملك التنين بتحكي له اللي حصل وبيقول لها انه هيروح يجيب لها دواء ويرجع وهتبقى كويسه. وبيروح عند نجم القدر وبيطلب منه دواء، ولما مش بيرضى يديهوله بياخده بالعافيه وبيرجع تاني وبيخلي يراعة تديهولها. واول ما شياهو بتاخده روحها بتطلع وبيقول ان الدواء ده بيشفي الجروح بس مش بيشيل السم، وبيعرفها ان روحها طلعت وهو هيروح وراها. وفي جناح له فينج بنلاقي تشينج بتحاول تهرب بس مش بتعرف، وبتفهم ان صاحب الجناح رجع لها قوتها بس مش كامله. وفجأة
وفجأة بيظهر لها ملك التنين وبيسألها هي بتعمل ايه هنا، فبتقوله ان صاحب الجناح قبض عليها وبقت الخدامة بتاعته، وبتحكي له اللي حصل وانه لازم يحمي شياهو ويراعى، وبيدخل يحارب كل اللي في الجناح لحد ما بيقابل صاحب الجناح وبيقوله انه يديه روح شياهو والا هيدمر المكان. وبيرد عليه صاحب الجناح وبيقوله انه ممكن ياخد الروح في حالة واحدة وانه يتجوز شياهو، فبيرفض وبيسأله ان روح شياهو متعلقة بيراعى، ولما بيقوله بيوافق على الطلب بتاعه. ولما بياخد الروح بيشوفها وبيقول لها انه هيتجوزها علشان تكمل في الحياة، وبياخد الروح وبيرجع عند يراعى وبيرجع الروح جسمها. ولما بتفوق بتفرح يراعى، ولما يراعى بتروح له وبتقوله ان هي موافقة انها تتجوزه هو بيرفض وبيقول لها انها تنساه. ولما بتسأله فيه ايه مش بيرضى يقول لها الحقيقة، وبنعرف ان صاحب الجناح قال له ان ما ينفعش اي انسان يعرف السر ده، وبيقول لها انه غلط والمفروض يتجوز شياهو. وبعد حفلة الجواز شياهو بتكون قاعدة وبتسأل يراعى هي ليه زعلانة كده، بس مش بترضى تقول لها حاجة، وبتعرفها ان ابن خالتها عنده امتحان وهو جاي يتصاب، فامها استضافته في البيت، ولما بتبقى واقفة معاه بتعالجه بيكون ملك التنين زعلان. وفي منزل شياهو بتبقى شياهو واقفة مع ابوها وبيقول لها ان ابن خالتها لو نجح في الامتحان الامبراطوري هيجوزوه يراعى، بس هي بتعترض وبتقوله انه لازم ياخد رأيها الاول، فبيقول لها انها خدامة وانها ازاي مش توافق بيه، وانه هيرفع من مكانتها وانها لازم تتجوزه. قاسي قوي الراجل ده. وبنلاقي صاحب الجناح راح منزل شياهو علشان ياخد روح يراعى، وبيقابل تشينج وبتاخد منه السلسلة بتاعته وبتطير وبتروح لملك التنين وبتحكي له، ولما بتديله السلسلة بيعرف انها نار تسي. ولما بيوصل لهم صاحب الجناح بيختفوا وبيظهروا في الغابة وبيفضلوا يتخانقوا، وبيقول له ملك التنين انه ملهوش دعوة بيراعى، وفي جناح له فينج بيروح الامبراطور السماوي لصاحب الجناح علشان ياخد نار تسي، وبيقول له انت معرفتش تقبض على الروح المظلمة، فبيعتذر منه صاحب الجناح وبيقول له ان ملك التنين سرق ليه تسي. وبيسأله صاحب الجناح ايه اللي حصل له قبل 2000 سنة، وبيقول له انه مش فاكر حاجة، وبيستغرب انه مش فاكر حاجة، وبيقول له انه يروح يسأل نجم القدر. وفي منزل شياهو بتكون شياهو بتقنع يراعى انها تتجوز ابن خالتها، ولما بترفض بتقول لها انها هتبقى مبسوطة لو اتجوزته. وبيدخل عليهم ملك التنين وبيقول لها انها تتجوزه، وبيقول لها انه جايب ليها خدامة هتفضل معاها طول الوقت، وبتكون تشينج. ولما بتكون يراعى واقفة لوحدها في الجنينة بيكون ملك التنين واقف بيتفرج عليها، وبيفتكر لما نجم القدر قال له ان بعد سنة في كارثة هتحصل في بيت شياهو وان شياهو هتموت. ولما بيسألوا ايه الطريقة اللي يراعى تنجو بيها فبيقول له انها تتجوز شيو يي تشيوان علشان هو الوحيد اللي هينجو من الكارثة دي. ولما بتبص يراعى وراها بتلاقيه، فبتروح له بتقول له انت موافق ان اتجوزه، فبيقول لها ايوه علشان مصلحتك. ولما بترفض بيعمل لها مسح ليه من ذكرياتها وبيحط مكانه شيو يي، وبيقول لانها كده هتنساه وانها لما تصحى من النوم هتوافق على الجواز. وتاني يوم بتتجوز شيو يي تشيوان. وبيروح صاحب الجناح لنجم القدر وبيسأله ايه اللي حصل له، وبيقول له انه مسجل كل حاجة في الكتاب. ولما بيفتحه بنعرف انه ساب الموقع بتاعه بدون اذن، وكمان تم استبعاده عن جنرال السما، وبنعرف انهم خرجوا ضلع من ضلوعه وعملوا عود اللي هي الآلة البيبا، وشرب مشروب اسمه الدموع الثمانية علشان ينسى كل الماضي بتاعه. وكمان اتحكم عليه انه يبقى حارس لجناح لو فينج 3000 سنة. ولما بياخد الكتاب منه علشان يكمل بيلاقي صفحة منه محذوفة، وبيسأل هو ليه ساب موقعه من غير إذن، وبيستغربوا ان تفاصيل القضية اختفت. وبنلاقي يراعى بتلف في وسط يراعات كتير وبتكون فرحانة، وبتشوف ملك التنين بس وشه مش بيكون باين وهي مش عارفاه. ولما بيجي يمشي بتقوله لا، وبنلاقيها بتحلم اصلا. ولما بتدخل عليها تشينج بتقول لها انها دايما حاسة ان في شخص تاني بس انا مش عارفاه، فبترد عليها تشينج وبتقول لها انه اكيد هو جوزها، وبتديها التنين الورقي وبتقول لها هو ده بتاعتك، فبتفتكر لما حد قال لها ان محدش يقدر يديهولها غيره هو، بس مش بتبقى عارفة هو مين. وفي منزل شياهو بيتم تسليم الامبراطورية لشيو يي، وساعتها بيفضل مشغول بالحكم والسياسة ومش بيبقى فاضل يراعى. وبنعرف انه بيتم الابلاغ عن منزل شياهو انهم تبع الملك المتمرد شين نان، وبيتقبض عليهم كلهم، بس ملك التنين بينقذ شياهو. وبنلاقي شياهو بتقوله انه ازاي ما انقذش ابوها وانه نحس عليها، وانهم فضلوا يحذروها منه علشان انت شيطان، بس هي ما سمعتش الكلام. وبنلاقي شيويي بيروح ليراعى وبيقول لها ان عمه في السجن وانهم متورطين في قضية خيانة وان ملك التنين هو السبب، وبتفضل تقوله انه مستحيل يعمل كده وانها بتثق فيه. وفجأة بيدخل عليهم تشينج وبتدي رسالة وبتقوله ان دي من ملك التنين وانك كده تقدر تثبت براءة عمك. وبنلاقي ملك التنين قاعد مع نجم القدر وبيقوله اخيرا انقذت عائلة شياهو من الاعدام، وبيقوله انه كده خالف قانون السما. فبيرد عليه ملك التنين وبيقوله انه لو ما اتكلمش محدش هيعرف حاجة. وبنلاقي تشينج راحت له وبتقوله ان يراعى حامل، فبيروح لها وبتبقى مع جوزها، فبيفضل متابعها من بعيد.
الصيد وبيكون زعلان. وفي جناح له فينج بنلاقي بينج بتقول لصاحب الجناح إنه ما ينفعش يفضل يستخدم قوته علشان يرمم الشبكة السماوية، وبيقول لها طب أعمل إيه؟ أسيب الأرواح المظلمة تهرب؟ فبتقول له إن يراعا حامل، إيه رأيك نخليها تعاني من الولادة؟ وفي منزل شياهو بتكون يراعا نايمة وتعبانة مش بتستجيب للعلاج، فبتروح لها تشينج ومعاها طبيبة وبنعرف إنه ملك التنين، وبيحاول يديها من الطاقة الروحية بتاعته، وبتقول له تشينج بلاش تعمل كده علشان لو اتصابت قوتك هتضعف. فبيقول لها إن في الأوضة طاقة روحية مش هتخليها تولد، وبيفهم إن جناح له فينج هو اللي عامل كده، وبيقول لها إنه هيروح ليهم بس بروحه مش بجسده. ولما بيوصل جناح له فينج بيمنعوه إنه ياخد روحها، فبيضربهم كلهم، وبيفضل يحارب في صاحب الجناح لحد ما بياخد الروح وبيرجعها ليراعا. ولما بيسأله صاحب الجناح انت ليه بتدافع عن يراعا؟ فبيقول له الحب هو سبب كل حاجة. ولما بيمشي بتقول له تينج ان اكيد اللي عرفه هي تشينج وانها هتروح تقتلها، فبيقول لها اياكي تلمسي شعرة منها من غير اذني. وبنلاقي ان يراعا ولدت وبيظهر ملك التنين، وبتقول له تشينج انها تبقى كويسة، فبيمشي ويسيبها وبتكون زعلانة على حالهم هما الاتنين. وتاني يوم بنلاقي ملك التنين جايب هدايا غالية لتشينج، وبيسيبها ويمشي وبيكون مراقبهم صاحب الجناح، وبيدخل عليها وهي بتبقى خايفة منه، وبيسألها ليه ملك التنين جاب لها كل الحاجات الغالية دي، فبتقول له انهم اصدقاء ومفيش حاجة ما بينهم. وبيقرب عليها وبيقول لها ان كل حاجة تخصها تخصه هو كمان، وبياخد الهدايا وبيمشي، وهي بتزعل وبتفضل تقول هتصرف ازاي لحد ما بتقرر انها تروح ترجعهم. ولما بتوصل جناح له فينج بتلاقي ان صاحب الجناح خرب كل حاجة وكمان اكل الاكل، وبنعرف ان الحاجات دي كان ملك التنين جايبهم ليراعا. ولما بيعرف صاحب الجناح بيبطل اكل وبيقول لها انه هيجيب لها حاجات تانية. وفي السوق بنلاقي يراعا وتشينج، وفجأة بتقف وبتشوف اللوحة اللي كانت رسمها مع ملك التنين، وبيقول لها الراجل ان في حد لقاها في الغابة وجابها ليه. وساعتها بتفتكر لما راحت الغابة علشان تجيبها مش لقيتها، وبتقرر انها تشتريها. ولما بتروح بتفتكر كل حاجة بينها وبين ملك التنين. وفي جناح له فينج بنلاقيها هناك، ولما ملك التنين بيقول لها اليراعا الصغيرة ساعتها بتفتكره، وبنعرف انها راحة هناك علشان تشرب الدموع الثمانية علشان تنسى كل الماضي. فبتعترض وبتقول له انها مش عايزة تنساه، فبيرد عليها وبيقول لها انها ما ينفعش تفضل هنا وانها لازم تنزل الارض تاني، وبتشربه. وبنعرف انها لما تعدي الجسر توصل الدنيا. وبنلاقي ملك التنين اخد تشينج وراح لصاحب الجناح، وبيقول له انه عايز طريقة علشان ينقض العقد اللي بينه وبين شياهو، فبيقول له مفيش طريقة. فبيعتذر له بيقول له انه لو قال له على الطريقة هيرد له الجميل في المستقبل. فبيكون صاحب الجناح مستغرب ان صاحب التنين بيعتذر لحد، ولما بيسأله بيعرف انه علشان يراعا. وبنلاقي ملك التنين نازل بركة التنين وبيعور نفسه، ولما بيروح له نجم القدر بيقول له مين اللي اذاك؟ وبنعرف ان صاحب الجناح قال له انه عايز حراشف من عند رقبته كده علشان يحولها لشكل متجسد، وبعدها يربطه بشياهو شيويي. وبيطلب ملك التنين من نجم القدر يلاقي روح مفقودة وبيربط الخراشف بتاعته بيها، بس هو بيرفض انه يساعده، وبيقول له لو عايزني اساعدك فانا عايز الدرع الذهبي. ولما بيطلعه له ملك التنين بيستغرب وبيقول له انت هتندم على اللي انت بتعمله. وبتروح تشينج لصاحب الجناح وبتلاقيه نايم، ولما بتصحيه مش بيرد عليها، وبتدخل عليهم تينج وبتديله دواء. ولما بتسألها تشينج هو ماله، فبتقول لها انه نفذ طلب ملك التنين على حسابه فعضمه اتكسر، وبتسيبها وتمشي. يا قاسي ما انت طلعت طيب اهو. ولما بيفوق بتشرب شاي وبتعرف برضو انه عايز يموت يراعا، فبتقول انها لازم تعرف ملك التنين. وبيسأل نجم القدر ملك التنين وبيقول له انت هتعيش مع يراعا فين؟ فبيقول له انه هنا او على الارض، المهم انه هيفضل جنبها. وفي مكان اسمه يويتشي بيكون واقف ملك التنين وتشينج، وبنلاقي يراعا بتتولد، وبتسأله تشينج اشمعنى المكان ده هو جابها تتولد فيه، وبنعرف انه المكان ده الخاص بيه. وبيقول لها انهم هيتنكروا في ناس عادية ويعيشوا جنبها. وبعد 18 سنة في مدينة يويتشي بنلاقي تشينج داخلة البيت وبتلاقي صاحب الجناح، ولما بتشوفه بتسأله هو جاي ليه، وبتقول له انت عارف ان ايوه هنا علشان كده انت جاي ليها. فبيرد عليها وبيقول لها انه جاي علشانها، وبتخاف وبتنادي على ملك التنين. وصاحب الجناح بيستغرب وبيقول لها انت من امتى معاكي تعويذة النداء التلاتة؟ وبيقول لها انها تروح جنبه بس هي مش بترضى. ولما ملك التنين بيقول لها روحي ما تخافيش، بيقول لها صاحب الجناح انه خلاص مش عايزها، وبيقول لها انها تعمل له شاي. ولما بتمشي بيقول له ملك التنين ايه اللي جابك؟ مش انت قلت انك مش هتيجي ناحية ايوه؟ فبيقول له انه مش جاي ليها وجاي لتشينج، وبنعرف انه بيحب تشينج. وبيقول له ملك التنين لو احتجت مساعدة عرفني. وفي السوق بنلاقي ايوه بتكون شبه يراعا وبنلاقيها بتبيع سمك، ولما واحدة بتروح تشتري منها اخر واحدة بتروح لها يوش يانج وبتقول لها ما تشتريش منها لانها منحوسة وانها كانت السبب في موت امها وابوها، لحد ما الست بترجع في كلامها ومش بترضى تشتري منها. ولما بتمشي بيترمي
بترمي مية على يو شيانج، وبيروح لها الرجل الأصلع علشان يضربها بس هي بتضربه وبتدافع عن نفسها. أسد يالا في إيه؟ لحد ما بيجي زيونج وبيدافع عنها وبيساعدها في لم حاجتها. ولما بتروح بتلاقي أبوها مجهز لها الأكل وبيقعدوا ياكلوا. وبالليل لما بتدخل أوضتها بتعالج الجرح اللي في إيدها، وبنعرف إنها اتعورت لما ليو زقها على الخشبة، وبتروح علشان تخيط بس بتنام. وبيظهر لها ملك التنين وبيغطيها. وبالليل بنلاقي حراس عمالين يجروا وبيشوفوا بنات ميتة وبيقولوا إن في شيطان في المدينة هو اللي بيقتلهم. وتاني يوم بتروح أيو وتشينج الغابة وبيكونوا بيجمعوا ورد، وبتقول لها تشينج إن المكان مقطوع ومفيش حد فيه وممكن يطلع علينا الوحش اللي بيقتل البنات. وهم ماشيين بيلاقوا بنت مقتولة فبيخافوا وبيطلعوا يجروا اجري يا فوزي، وبيكون الوحش متراقب ليهم. وبتحس تشينج إن في حد بيراقبهم. ولما بتحاول تنادي على ملك التنين بتاخد أيو وبتطلع تجري وبيهجم عليهم الوحش وبيحاول يقتلهم، بس تشينج بتحاول تدافع عنهم لحد ما أيو بتقع على الأرض وبتفقد الوعي. وبتنادي تشينج على ملك التنين وبيجي ينقذهم. ولما بيروح يفوق أيو بيظهر زيونج وبيقتل الوحش وبيروح على أيو. وطبعا بيكون ملك التنين متخفي علشان محدش يشوفه، وبيكون متضايق من قرب زيونج منها وبتحاول تشينج إنها تهديه. وبيشيل زيونج أيو وبيروحها البيت. ولما بتروح تشينج البيت لأيو بيقول لها أبوها إنها راحت تشوف شبل الذئب مع زيونج، وبنعرف إنها هتروح ليها. وبنلاقي أيو في كهف مع زيونج وبنلاقيه بيتحول لشيطان وبيبقى عايز يقتل أيو. وهنا بيظهر الإمبراطور السماوي وبنعرف إن زيونج شيطان الدم وكان متخفي في شكل إنسان من 18 سنة، وبيقول له إنه مش هيسيبه وبيبدأ يضربه علشان يقتله لحد ما بيحاصره علشان يولع فيه. وبتكون أيو جوه مغمى عليها. ولما بتوصل تشينج بتلاقي حاجز على الكهف وبتفهم إن في حاجة غلط وبتنادي على ملك التنين وبتعرفه إن أيو جوه وبيحاول يدخل جوه بس الحاجز بيبقى أقوى من قوته. وفجأة بيظهر ليهم صاحب الجناح وبيقول له مش هتقدر تعمل حاجة، وبيقول له إن الإمبراطور السماوي بيحرق حد جوه ومش هتقدر تدخل. وبيقول له إن أيو جوه بس مش بيرضى يساعدهم برضه. وبيفضل ملك التنين يحاول بس مش بيعرف. وبتفضل تقول تشينج لصاحب الجناح إنه يساعده وإنه مش لازم أيو تموت. ولما بيرفض بتقول له إنه يعمل حاجز عليها علشان يحميها من النار. ولما بيسمعها ملك التنين بيروح القصر بتاع ملك النار وبياخد منه الدرع الناري علشان ينقذها. ولما بيرجع بيحاول الإمبراطور السماوي يمنعه بس بيمنعه صاحب الجناح. وبينجح ملك التنين إنه يحمي أيو وبياخدها وبيروحها البيت وبتاخد منه المنديل اللي كانت يراعى رسم عليه التنين. ولما بتفوق بتفتكر نفسها ماتت بس بيقول لها إنها عايشة وبيكون ظاهر ليها طيف خفيف. ولما بتسأله هو مين بيعرفها إنه أخو تشينج وإن اسمه لونج يوتشي. وبنلاقي صاحب الجناح وتشينج ماشيين في السوق وبيكون متضايق منها وبيقول لها انت الخادمة بتاعتي ازاي تاخدي لقب يوتشي. وفي الطريق بتلاقي بتاع الحلويات عامل مسابقة وبيقول لها إنها لو كلت 10 كعكات في وقت محدد هتاخد الباقي من غير فلوس. بس بيجي صاحب الجناح وبيعطلها. ولما بيقول لها الراجل إنها خسرت بتزعل ومش بيكون معاه فلوس علشان تدفعها. وبتقول له إنها خلاص هتاخد اللقب بتاعه وبيدفع لها وبيمشي. وفي البيت بيكون قاعد وهي معاه. ولما بتصب له الشاي بتوقعه على هدومه وبتحاول إنها تمسحه بس هو بيقول لها إنها تسيبه وبيقول لها إنها تروح عند أيوب. وبيروح له ملك التنين وبيشرب معاه الشاي بس بيكون متصاب. وبيلاحظ صاحب الجناح وبيقوم علشان يزود الطاقة بتاعته بس ملك التنين بيقاومه وبيكون مش عايز حاجة منه. فبيقول له صاحب الجناح إنهم متصلين بالطاقة ولو اتحرك هما الاتنين هيتأذوا. وعند أيوب بنلاقيها بتصحى من النوم وبتفتكر اللي حصل. ولما بتروح لها تشينج بتقول لها إنها حلمت بأخوها وحكت لها. ولما بتسألها عن زيونج بتقول لها إنه مات وإن أخوها هو اللي أنقذها. وبيروح ليو تشيانج وبيقول لها إن زيونج مات وإن أيو كانت معاه والكهف اتحرق بيه. فبتزعل وبتقول له إنها كانت السبب في موت أمها وكمان حرقت زيونج. وفي السوق بتكون أيو واقفة بتبيع السمك بتاعها وبتروح لها يو تشيانج وبتقول للناس إنها حرقت زيونج وإنها هتقتلهم هما كمان. ولما الناس بتخاف وهتمشي بترد عليها وبتقول لها إنها ما عملتش حاجة وبتقول للناس إنها هتبيع السمك مقابل قرش واحد. فبتتغاظ يو تشيانج وبتمشي. وفي جناح لو فينج بيكون قاعد صاحب الجناح وبيفتكر كلام ملك التنين لما كان بيقول له إنه معجب بتشينج. فبيسأل نفسه إيه هو الشعور ده. وبنلاقيه راح عند نجم القدر وبيسأله إزاي يعرف إني بحب حد وإزاي يخليه هو كمان يحبني. وبنلاقيه ماشي في السوق وبيفتكر كلام نجم القدر ليه وبيقول له هات لها هدية وبيروح يشتري لها كيس. وبتكون تشينج ماشية وبتلاقي واحد بيقول لها اشتري كيس وهيطرد الأرواح الشريرة. فبتزعق له وبتقول له إن الأرواح كلها مش شريرة. ولما بترجع البيت بيكون صاحب الجناح هناك وبيقول لها إنه جايب لها هدية وبيطلع لها الكيس وبيديهولها. وأول ما بتشوفه بتزعل وبتفتكر كلام الراجل اللي في السوق بس مش بتبين له. وبتقول له إيه رأيك نحتفل. وبتروح تجيب مشروب وبنعرف إنها جايبة ليها مية ولصاحب الجناح نبيل.
لذيذ، ولما بيشربه بيسكر، وبتروح ترسم على وشه روح شريرة، ولما بيفوق بيلاقيها بتضحك وبيسألها بس بتقوله مفيش حاجة، ولما بيقولها تعالي نروح نحضر مهرجان التنين بتخاف انه يطلع بره كده وحد يشوفه يتريق عليه، فبتحاول تعطله وهو بيفهم وبيشوف نفسه في المراية، وبتفضل تقوله انه مش قصدها لحد ما بيقولها انه هيرسم لها، وبتبقى خايفة لا يرسم لها حاجة وحشة ومش عارفة تهرب منه ازاي، بس بتستسلم له وبيبدأ يرسم لها، ولما بيخلص وبتشوف في المراية بتحب الرسمة وبتبقى فرحانة بيها، وبيقول لها يلا علشان نحضر المهرجان، وبتبقى أيوب بتبيع ورد في السوق، وبيروح لها الراجل الأصلع وبيرخم عليها وبيبوظ لها كل الورد، وأيوب بتروح تاخد طبق الدود وبتحطه في قفاه جدع يا بت، وبيكون هو أصلا بيخاف منه، وبتدي عصاية لأصحابه علشان يضربوا بيها ويموت الدود وبيمشوا، وهنا بيجي ملك التنين وبيقول لها إنه هيشتري كل الورد، بس هي مش بترضى وبتقوله إن الورد بايظ وإنها هتروح تجيب غيره، وبيقول لها تعالي معايا، وبياخدها مكان وبتشوف هناك ألعاب نارية في السماء وبتكون فرحانة بيها جدا، وساعتها بيفتكر يراعى لما ملا السما ليها يرعات، وبتقوله أيوه إنها كانت بتيجي هنا مع زيونج وإنهم كتبوا على الحيطة، وبتاخده وبتوريه كتابة وبيكون زعلان، وبيقول لها إن المكان ده أثري إزاي تكتبي عليه، وبيقول لها وإزاي أصلا يبقى فيه اختلاط بين راجل وبنت، ومن النهارده هتيجي هنا معايا وبس، فبتقوله إنه راجل، فبيقول لها إنه أخو تشينج يعني أخوك أنت كمان، الحكاية بتبدأ من اعتبريني زي أخوكي، وبيمشوا، ولما بيوصلوا الغابة بيقول لها إنه هيروحها وبيديها إزازة فيها يرعات، وبيقول لها أول ما تحتاجيني ابعتيلي يراعة وأنا هكون قدامك، وفي البيت بيكون ملك التنين واقف بيجهز علشان لو بعتتله في أي لحظة، وبيكون عمال يتمثل في كذا حاجة، وبيدخل عليه صاحب الجناح وبيقوله أنت هتقابلها كده، وبيقترح عليه يجيب لها هدية أحسن، وبيفضل يعرض عليه هدايا بس مش بيعجبه، ولما بيزهق بيقوله أنت غيران مني علشان أنا أقرب من أيو وأنت مش عارف تقرب من تشينج، وبيسيبه يمشي، وبتبقى أيو في السوق هي وتشينج وبيبيع ورد، وبيكون ملك التنين بيراقبها، وبتجيلها السيدة سان اللي اشترت منها السمكة، ومعاها الراجل الأصلع ويو تشيانج، وبتقول لها إن حفيدها لما أكل السمك جاله إسهال، وبيفضل الراجل الأصلع يقول لها هتروحي المحكمة، وبيكون ملك التنين منتظر إنها تتصل بيه بس هي بتتصرف، وبتقول لسان إنها عايزة تشوف حفيدها، ولما بيروحوا هناك بيكون الطبيب جاية هناك وبيقول لها أنت السبب، وبتكون أيو بتفحص حفيد سان، وبنلاقي تشينج بتدي مشروب للرجل الأصلع والطبيب، وبنلاقيهم فجأة كل واحد عمال يروح الحمام، ولما بتسأل أيو الطبيب وبتقوله أنت ماكلتش سمك ليه عندك إسهال، فبيقع الطبيب بلسانه وبيقول إن ممكن بطنه وجعاه من بذرة الكروتون، وبيطلع سرة فلوس من جيبه وبيديها للرجل الأصلع وبيقوله أنت السبب، وبيسيبهم ويمشي، وبنلاقي تشينج بتقول إن الراجل الأصلع ويوتشي يانج هما متفقين على كده، فبتمشي يوتشي يانج وبتقول أنا ماليش دعوة، وبتقول أيو لسان إن حفيدها متصاب بسبب البذرة دي، ولما بتسألها تعمل إيه بتديها دواء وبتقول لها إنه ضد السموم، ولما بيروح البيت بيشربوا الشاي مع بعض، وبتلاقي أيو الكيس اللي كان صاحب الجناح مديه لتشينج، وبتسألها أيو هو ده بتاعها ولا لأ، فبتقول لها أيوة، وبتسألها بتقول لها يعني واحد يجيب لواحدة هدية، فبتقول لها إنه يكون بيحبها، وبنلاقي ملك التنين قاعد في القصر بتاعه وبيشرب وعمال يسأل هي ليه مش بتبعتله، وبيتخيل إنها قدامه، ولما بيقول إن حلم فبتقوله لأ حقيقة، وفجأة بتظهر واحدة تانية بنفس شكلها وبيفضلوا يتخانقوا مين الحقيقية ومين المزيفة، وفي الآخر بيكونوا متفقين عليه نجم القدر وصاحب الجناح وعاملين عليه خدعة، أما أيوب بتكون في الغابة وبتشوف النجم اللي بيحبها ملك التنين وبتبعت له يراعة وبيروح لها، وبيعرف إنها بعتت له علشان يشوفوا النجم سوا، وفي البيت بيكون صاحب الجناح وتشينج وبتقول إن نفسها قوتها ترجع علشان تعرف تحمي نفسها هي وأيوب، وبنلاقيه بيرد لها قوتها بس مش بترجع زي الأول، ولما بتعرف بيقول لها إن الختم بتاعها اتغير فبتزعل، وبيسألها مين اللي غيره بس مش بترضى تقوله، ولما بيروح له ملك التنين بيسأله أنت عملت حاجة في ختم تشينج، وبيعرف إنه غيره لمدة 99 سنة وإنه هو اللي يحميها، وبيبدأوا يتخانقوا، وبنعرف إنه صاحب الجناح غيران على تشينج، وبنلاقي أيوب ماشية في الغابة بالليل وبتكون دايخة، وبتسأل نفسها هي ليه الفترة الأخيرة كده بقت تدوخ، وفجأة بتلاقي حد جاي من وراها وبيخطفها، ولما بتفوق بتلاقي نفسها متكتفة، وبتكون بتحاول تمسك علبة اليرعات بتاعتها علشان تبعت لملك التنين بس مش بتعرف، وفجأة العربية بتقف وبتعرف إن اللي خاطفها الرجل الأصلع، وبياخد منها العلبة وبينيمها تاني، ولما بيقفل عليها بيفتح العلبة وفي يراعة بتخرج منه، وهنا بيظهر ملك التنين وبينقذها، وبيعرف إن يوتشي يانج هي اللي ورا خطفها وبياخدها يروحها البيت، ولما بتفوق بتعرف إن ملك التنين هو اللي أنقذها، وبيديها علبة اليرعات تاني وبتقوله إنه مش يمشي غير لما هي تنام، وبنلاقي يوتشي يانج ماشية في الغابة بالليل وبتتخطف، والصبح بنلاقيها متعلقة هي والرجل الأصلع على خشبة في قلب السوق، والناس واقفين حواليها
حواليهم، وبيجي الحرس بياخدوا الرجل الأصلع وبيفضل يقول لهم إنه ما عملش حاجة وإن يو تشيانج هي السبب. وبنلاقي أبو يو تشيانج بيجي ياخدها وبتحكي له اللي حصل، وبتقول له إنها حاسة إن كان في شيطان، وبيستغرب من كلامها. وبنلاقيها بتفتكر أول ما فاقت ولقت نفسها مربوطة، وبتسأل الرجل الأصلع وبتقول له إيه جابنا هنا، فبيقول لها إنه شاف أخو تشينج وبيعرفوا إنهم شياطين. وبتكون تشينج قاعدة بتشرب شاي وبتحس بخطر، وبتقرر إنها تهرب، بس بتلاقي واحد داخل عليها وبيقول لها إنها شيطانة وبيربطها وبيكون عايز ياخدها، بس بيجي صاحب الجناح وبينقذها. ولما الراجل بيفوق بيحسب إنه أخدها، وبتكون أيو قاعدة بتكمل رسمة التنين بتاعتها، وأول ما بتخلص بتبعت لملك التنين وبتديها له، وكمان بيديها تنين ورقي وبياخدها وبيروح جنينة سقوط الزهور. وبنلاقي ملك التنين قاعد مع نجم القدر، ونجم القدر بيقول له إنه يبعد عن أيو علشان قربه منها خطر عليها، وإنها بدأت تغمى عليها وتدوخ بسبب قربك منها. وبنلاقي أيو عرفت حقيقة تشينج وبتروح البيت بس مش بتلاقيها، وبتبدأ تدور على ملك التنين وبتروح تبعت له يرعات، وبيروح لها بس مش بيظهر لها، وبيقرر إنه يبعد عنها، وهي بتفضل تدور عليه لحد ما بتروح الغابة وبيظهر لها هناك، وبياخدها وبيروح جنينة سقوط الأزهار، وبتسأله عن تشينج وبيقول لها إنها طلعت السما ومش هينفع تشوفيها تاني، وبيعرفها إنه لازم يبعد عنها، وهي بتزعل وبتفضل تقوله ما تمشيش. وفي جناح لو فينج بنلاقي تشينج قاعدة بترسم على وشها بس مش بتعرف، وبيكون صاحب الجناح واقف مراقبها، وبتفضل تقول إن هو اللي كان بيعرف يرسم لها. وبنلاقيها بتقول إنها لو عندها غطاء للرأس مش هتبقى حزينة كده. وتاني يوم بيجيب لها صاحب الجناح وبتبقى فرحانة بيهم، بس فجأة بتقوله إنها مش هتاخدهم، وبتفتكر إنه جايبهم ليها علشان شكلها وحش، وبتقوله لو أنت شايف إني وحشة قول بدل ما تروح تجيب ليا هدايا، وبتمشي. وساعتها بيعرف إن أكتر حاجة هي نفسها فيها إنها تتخلص من علامة النيزك اللي في وشها، بس بيفتكر لما حاول يشيلها ليها وما رضيتش تروح. وفي السوق بنلاقي في تجمع حوالين توي شانج، وعمالة تقول إن أيو شيطان شكل تشينج. وهنا أبو أيو بيوصل وبيقول لهم إن بنته كويسة ومفيش فيها حاجة، وبيقول لهم إنها سيدة الآلهة علشان ينقذ بنته، بس حظه الفل بيسمعوا الإمبراطور وبيقول له مين اللي بيقول كده، وبتروح تشينج تشاور عليه وبيأمر بالقبض عليه، بس بتوصل أيو وبتفهم اللي حصل وبتقول إنها فعلا سيدة إلهية. وبيكون ملك التنين وتشينج مراقبينها، وبيقول إنه لازم يروح ملك المطر علشان ياخد عصاية المطر. وبنلاقي الإمبراطور بيقول لها إنها تصلي علشان المطر ينزل، ولو كانت بتكذب عليه هيقتلها، فبتقول له جهز مكان الصلاة لحد ما ارجع. وبتروح البيت مع أبوها وبتقول له ياخد حاجته ويمشي وهي هتحصله. وبتروح تشينج الغابة علشان تستعين بصاحب الجناح، ولما بيظهر لها وبتقول له إنه لازم ينزل مطر علشان تساعد أيوب، فبيقول لها إنها لازم ترجع الجناح علشان في خطر عليها. وبتروح المكان اللي الكل متجمع فيه علشان صلاة المطر، وبتفضل تقول يو تشيانج إنها بتكذب عليهم، وبتبدأ أيوب تصلي وتدعي ربنا. وبيكون ملك التنين عند ملك المطر وبيقول له يجيب العصاية بس مش بيرضى يديها له، وبيقول له إن الجو مطر على الأرض كلها امبارح. ولما بيحاول يأذيه بيظهر الإمبراطور السماوي وصاحب الجناح، وبيقول إن المطر منزلش في يوتشي بقاله كتير وكده هيحصل جفاف. وبنلاقي ملك التنين بيقول إن ممكن تكون مدينة يوتشي محمية بحاجة علشان كده المطر مش بينزل. ولما بيروحوا يشوفوا بيلاقوه بسبب موت شيطان الدم، وبيحلوا المشكلة. وبتكون أيو انتهت من الصلاة والمطر ما بينزلش، وبيحكم عليها قائد الإمبراطور بالإعدام. وفجأة بيلاقي المطر نزل والكل بيبقى فرحان، وبيقول لها قائد الإمبراطور إنها تحكم على يو تشيانج، وبتقرر إنها ترسم على وشها وتتعرض في السوق علشان تبطل تتنمر على الناس. وبيقول لها قائد الإمبراطور إن الإمبراطور مستنيها، ولما بتقرا البلاغ بتلاقي فيه إن السيدة الإلهية لها كنوز كتيرة وكمان هتتجوزه، فبتزعل. وبنلاقي ملك التنين قاعد مع صاحب الجناح وبيطلب منه إنه يروح يشوف أيو، وبيسمح له. وفي قصر الإمبراطور بيكون أيو هناك وواحدة بتعلمها أساسيات القصر. وبالليل لما بتخلص بتفتكر ملك التنين وبتقول إنها عايزة تشوفه وتحكي له، وبتبعت له يراعة بس بتفقد الأمل إنه يروح لها. وفجأة بيظهر لها، ولما بتيجي تقرب عليه بيمنعها، ولما بتيجي تحكي له بيقول لها إنه عارف كل حاجة، وبتطلب منه إنه ياخدها يشوفوا الألعاب النارية لآخر مرة. وبياخدها وبيتحول لتنين وبيروحوا يتفرجوا على الألعاب النارية. ولما بتسأله إنه بيحبها ولا لأ بيقول لها إنها شبه حبيبته القديمة علشان كده كان بيحميها وبيفضل جنبها. وبيقول لها إنها هتبقى في القصر وما عادتش هتحتاج لحمايته، وبيعرفها إن تشينج هترجع وتبقى معاها، وبتاخد منه وعد إنه يروح لها كل عيد ميلاد علشان تشوفه. وبتتجوز الإمبراطور، وفي يوم عيد ميلادها بتفضل مستنية ملك التنين بس مش بيروح لها، وبتبقى زعلانة بس بتلاحظ فراشة وبتعتقد إنه هو وبتمشي وراها لحد ما بتروح مكان كده بيكون هو فيه بس مش بتشوفه. وبنعرف إنها ما كانتش سعيدة في حياتها، وإن الإمبراطور شاف بنات غيرها وهي مجرد محبوسة في القصر. وفي قصر ملك التنين بيكون قاعد زعلان وبيتأسف لها لأنه كان السبب في إنها
وخلاها تتجوز الإمبراطور، بس بيقول إنه كان مفكر إنها هتبقى سعيدة وإنه كده بيحررها من الفقر والناس المتنمرة، وما يعرفش إن الإمبراطور وحش بالطريقة دي. وبيروح له نجم القدر وبيسأله هو ليه راح علشان يشوفها تاني، فبيقول له إنه ندمان على اللي عمله، إنه خلاها تتجوز الإمبراطور. فبيقول له نجم القدر إنه عمال يكسر القوانين، ولو الإله السماوي عرف هيعاقبه وهو مش قد عقابه. فبيرد عليه ملك التنين وبيقول له إنه مش هيهمه أي حاجة وإن الانتظار هيموته. فبيقول له نجم القدر ثق فيا وإن خلاص حلمك هيتحقق قريب. وبنلاقي ملك التنين هو وأيوه في جناح لوفينج، وبيقول لها الحارس إنها تشرب الشاي وتعبر الجسر، وبنعرف إن دي أصلا يراعة، وبعد ما شربت الشاي المرة اللي فاتت ونسيت الماضي بقت أيوه. وبيقول لها الحارس إنها تشرب الشاي، فبتقول لملك التنين إنها لو شربته هتنساه. فبيرد عليها وبيقول لها أيوه بس أنا هكون جنبك دايما. ولما بتاخد الطبق علشان تشربه بتقول لهم إنهم يديروا ظهرهم، وبتضحك عليهم ومش بتشربه وبترميه. وبعد كده بتقول لهم إنها خلصت وبتمشي علشان تعبر الجسر. وهي ماشية بتقول لملك التنين إنها مش هتنساه أبدا. ويا ترى يا كتاكيتو إيه هيحصل؟